السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نفصلوا كيمونو بالباندات القدام وفي اليدين. شوف فيه 3 متر طول ومتر ونص في العرض. البنت اللي بغات هذا بغاتو قصير، يعني غتكون فيه غير متر و17 في الطول، متر و17 غندير لها متر و24 على حسب التكفيفه وعلى حسب الخياطة. غنخدمو هكذا على ظهره باش يبان لينا ال traçage. هنا 124 سنتيم غادي نطويه هكذا على جوج بهذا الطول هذا اللي لقيت. نشدو هاد الطرف بالفنايت باش ما يتفاوتش. دابا انا طويت الثوب على 4، يعني هاد الجهة هادي مسدودة كلها، غادي الامام غادي نفتحو والخلف غادي يبقى مسدود. جبتهم مقادين هكذا، ومن الجهة اللي من لهيه مفتوحين ب4، وطويت الثوب باش عطاني الثوب على 4. ها هو ال col عندي 10 سنتيم. غنهبط هنايا 3، مولفين كنهبطو 2، ولكن هادي غادي ندير فيها انا 3. البنت عامرة شوية. غنهبط هنايا في هاد البلاصة ديال جهة الكم 10 سنتيم. هنا غنديرو هاد الكيمونو الكم لاصق فيه، غادي نسطرو خط مستقيم لهنا نيشان. علاش ما نزلناش الكتاف تمايا، ما حسبناش الكتاف وهبطنا نيشان ل 10 سنتيم؟ واخا هنا ما هبطناش 10، ما هبطناش هنا الكتف. هنايا غادي مشيت نيشان درت 10 سنتيم، حقاش درت خدمناه وعاودنا خدمناه، غادي كنوصلوا ما بين 10 و 12 سنتيم اللي كتكون عندنا الهبطه. هنايا مشيت نيشان درت 10 سنتيم، ولكن الا بغيتي باش غادي نديروها هكذا وتاكدي، انا غندير لها الكتاف. الكتاف عندها 52 مقسومة على 2 26، ها هي 26. وغادي نهبط من هنا لهنا 3 سنتيم، هي هذه الهبطه راه جاتنا مع هذا الخط. وغادي نجيب هاد النقطة مع هاد النقطة ونشوف فين داني الخط، فين ما وصل ليا الخط كنمشي. ها انت شوفي جا نفس القياس، سواء جيتي وعبرتي هنايا 10 سنتيم. هذه كنت كنقولها لكم غير باش نفهم لكم باللي راه الهبطه ديال الكتف راه فين ما داتك راه داك هو القياس الحقيقي. صافي البنات، دابا غادي نجي من هذا الكتف هذا غادي ندير التركيز ديالي. التركيز غادي ندير 32 grande taille كنديرو فيها 32، وإلا كانت المرأة ضعيفة راه كنديرو ما بين 26 و 28. نجي في هاد النقطة هادي غندير القياس ديال الصدر ديالي، الصدر 38. ونزيد سنتيم الخياطة 39. هنايا غنجي لهنايا غندير فم لكم 22، ولكن عندنا سنتيم الخياطة من هنا وسنتيم الخياطة من هنا باش تبقى لنا 22 اللي بغات هي. غنديرو شحال؟ 24 هكذا باش تبقى لنا ديك 22 ديالها حره. ونجي لهنا وناخذ القياس. هنا عندها في الصدر 38، في الحوض عندها 40، يعني غنزيد واحد 5 سنتيم على الحوض، ندير هنايا 44، 45، 45 هي اللي غادي نشد هنا. ها هي غنمشي نيشان من هنا للجلايل ونطلع من هنا لهنايا 3 سنتيم، ونجيبو هاد السطر هذا لهنا. واللي عنده هاد المسطره يخدمها هكا. نتوما راه كتجي نفس القياس نفس العبار. غادي نجي هنايا غندير واحد الدورة هكذا. شنو ولكن شحال باش غادي ندورو تمايا؟ شحال غادي نخلي؟ الا بغيتي تشدي القياس ديالك اللي بغيتي ديري، الا كنا غنديرو دوره صغيرة غتخرجي هنايا 5 سنتيم. هكذا، وهنايا 5، وتجيبي الدورة هكذا. لكن غنديرو دوره صغيرة، انا بغيت ندير الدورة شوية كبيرة غادي ندير 7. صافي البنات، ها هي 7، غندير 7 سنتيم هنايا. ولا بغيتي ديري دوره صغيرة، بالنسبة الا كان بنادم الا كانت السيدة ضعيفة ديري لها غير 5. هنا بالنسبة للسيدة شوية عامرة غادي نديرو لها 7 سنتيم، ونفس الدورة غادي تجي هكا هكا. هاي غادي نجي لهنا لل col وغادي نهبطو V فيها 28 سنتيم، غنهبط من هنا لهنا 28 سنتيم، وغادي نجيب واحد ال V هكذا. من بعد ما غاديش نقطعها حتى غادي نقادها عاد نقطعها، ما كتبقاش هكذا، ضروري كندوروها باش ما كتبقاش باينة هاد القنت هادي. غادي نجيو غنديرو لها هكذا، اولا تقدري تجيبها غير بيدك، كتجي نيشان من هنا هكذا وانت غادية وانت كتدوري بلا ما كتبيني انك درتي، حتى كتخرجي هنايا بال zéro في هاد الثنية هادي هكا. هاد ال V ما خصهاش تكون. صافي، هذا بالنسبة للامام. الخلف راه عندنا هادي. دابا غادي نقطعو غير على حساب الظهر. غنحيد هاد الحاشية هادي، احنا دابا كملنا هاد الخلف، غادي نحيدو، قطعنا كلشي خلف. غادي نحيد دابا واحد من واحد، غنحيد هذا الخلف ونخلي هذاك اللي طراسيت الامام هكذا. دابا غادي نقطع هاد البلاصة هادي، وغادي نجي وغادي ندوز على هاد الخط هذا. غنشوفوا دابا الباندا شحال غنديروا فيها. ديك الباندا اللي غادي تجي دايرة هكذا، اللي غادي تجي دايرة على الثوب، الباندا اللي غادي نديرو هنا غتكون فيها 5 سنتيم. 5 سنتيم هي اللي غادي نحيد من هنا، يعني غنحيدها من هاد الامام بحال هكذا، غتحيد باش نعوضها بالباندا. صافي، ولكن ما غاديش نقطع 5 كاملة حيت مازال غادي نخيط. انا غادي نقطع هاد الباندا، نقطع هاد الطرف هذا مثلا فيه 5 سنتيم اللي غادي نعوض بالباندا، وغادي نخيط الباندا مع هذا. غتصدق شحال غتولي بحال دخلتي 6 سنتيم. يعني شنو خصني ندير في هاد الثوب هذا؟ غنقطع غير 4 سنتيم اللي غادي نقطع باش حيت نخيط سنتيم غادي توصلنا ل 5 سنتيم ديال الباندا. فهمتوا؟ دابا نقطع 4 سنتيم من هنايا، غتمشي هكذا. دابا غادي نقطعها. دابا انا قطعت 4 سنتيم، وفاش نجي نخيط الباندا غادي نخيط سنتيم هكا معاها، يعني غيتخيط سنتيم معاها. شحال غتولي لنا؟ غتولي لنا 5 سنتيم. احنا رجعنا للقياس اللي بغينا. دابا غنشوف عندي مازال واحد الخدمة اخرى اللي هي في الظهر. هنايا هنا في الظهر، لحقاش الباندا، حيت الباندا اللي غادي نديرو البنات راه غادي تدور على الامام وتدور على العنق د الامام وتدور على العنق د الخلف، يعني حتى الخلف خاصنا نقصو بديك 3 ديك 4 سنتيم ما ننساوش. الا ما نقصتيش الخلف ديك 4 سنتيم شنو كيوقع؟ كتجي ديك الباندا طالعه بحال col officier من الظهر. حنا ما بغيناهاش طالعه بزاف، حنا بغيناها تجي غير دايرة على العنق وتهبط. يعني انا غنقص هنايا عاود 4 سنتيم في هذا ال col ديال الامام، في ال col ديال الخلف. 4 4. صافي، فهمتوا شنو درت؟ دابا صافي سالينا. شنو اللي بقى لنا؟ بقى لنا البنده اللي غادي نديرو لهنا، اللي غادي نديرو للامام، والبنده اللي غادي نديرو للكمام. غادي ناخذ القياس ديال البنده، شحال عندنا في هاد البنده هادي. الا قدنا التب راه غنديرو بنده دايرة، ولا ما قدناش التب راه غادي نديرو البنده نخيطوها من هنايا من الوسط ديال الظهر. غادي ناخذ دابا هاد القياس هذا، نشوف شحال عندي من هنا حتى لتحت، حتى الامام، حتى الهبطه ديال الامام. هنا 19، من 19 غادي نهبط دابا عاود نشوف شحال عندي هنايا. عندنا هنايا 144 سنتيم، 144 خاصها تكون مدوبله. هاد 144 اللي شدينا راه شديناها من ال col د الخلف وهبطنا مع الهبطه د الامام، مع ال col د الامام والهبطه د الامام. 144 خاصها تكون عندنا مدوبله، يعني 2 متر و88 تقريبا، 2 متر و90، خاصنا 2 متر و90 في الباندا، 2 متر و90. وهنا عاود في الكمام 25 و25، 50 50 و50 هي متر، يعني 2 متر و90 ما بين الامام والخلف، ومتر ما بين الكمام. دابا غادي نشوفوا داك الثوب اللي شاط لينا واش غيدير لينا الباندا. وراه الثوب شايط. شحال خاصو يكون في الثوب؟ 3 متر. ولا ما قد 3 متر الا كنتي غديريها طويلة، حيت خصك دائما الكيمونو الا بغيتي ديري كيمونو خاصك الطولة ديالك مضوبله على جوج. وإلا قدوك دوك الباندات اللي غيشيطو من الجناب، تبارك الله ما قدوكش كديري شي لون من هاد اللون. مثلا نكون هاد الثوب ما قدناش، اما غنديرو هاد ال pistache، اما نديرو هاد الكحل وناخدو ثوب اخر في هاد اللون ونديروه باندا. دابا غادي نشوف هاد الثوب هذا اللي شاط هنا شحال فيه، ونجيب هاد الطرف مع هاد الطرف هذا. شحال قلنا عندنا في الباندا؟ 5 سنتيم. يعني غتكون فيها 10 سنتيم. 5 غادي ندوبلها على جوج، 10 سنتيم. 10 سنتيم زيدي عليها 2 سنتيم ديال الخياطة، يا 12. غنديرو دابا هنايا 12. وراه déjà خليتي في الثوب هذيك بوحدها، هذيك حيت خاص 5 سنتيم اللي غتعوض ديك البلاصة اللي قطعنا. خلينا 4 باش ملي ندخلو بسنتيم الخياطة غتبقى لنا، تولي لنا 5. هنايا عندنا 12، غادي نطويها على جوج غتولي 6، نقص سنتيم الخياطة غتبقى لنا 5. بصح حنا 5 ديالنا اللي تبقى لنا. نمشي بها هكا 12 سنتيم. غنحيد هاد الحاشية هادي، وما ننساوش حتى هنايا نطراسيو ديال الكمام. الكمام عندنا متر باش نقطع كلشي في دقه واحدة. دائما 12 سنتيم بحال. صافي دابا غادي نقطع. صافي هادي الكمام، هانتوما شوفوا ها هو اللي غادي نطويه هكا. هو طوينا على جوج، فيه 6 سنتيم. ها هي سنتيم ديال الخياطة غتبقى لنا 5. صافي. وهذه ديال الامام مع الخلف غادي نزيدوها من هنا. ونطويوها هكذا ونخيطوها دايرة كاملة مع الامام والخلف. وفي الخياطة غادي نوري ما نلصق الكتفين. غادي نجي لهنايا الفم لكم، غادي نجيب هاد البنده اللي قطعنا نطويها هكا على جوج وغادي نخيطها معاها هكذا. وغنجيب عاوتاني فم الكم الاخر الجهة الثانية ونلصق ليها عاود هاد البنده، وكتجي على هاد الشكل هذا. دابا غنخيط الجناب، غنبدا من فم الكم وانا هابطة حتى رجلي التحتانيه. انا جمعت دابا الجنب كامل من الكم حتى لتحت، خياطة و surjet. هانتوما شوفوا راه خياطة و surjet. دابا غادي ندوز الجهة الثانية، نفس الخدمة اللي خدمت في هاد الجهة غنخدمها في الجهة الثانية. غنجيب هاد البنده ديال الامام حيت درتها جوج طراف، غادي نلاقيها من هنا، غادي نزديه طرف مع طرف. غنجيب هاد بلاصة الزديه هادي غندير لها هكذا، نتنيها على جوج. غنجي للوسط ديال الرقبة الخلف اللي هو هذا، وغنحط فيه هاد الزديه هكذا، وغادي نخيط من هنايا من هاد الوسط، وغندور على الرقبة الخلف والرقبة الامام ونهبط مع الهبطه القداميه. خاصني هاد الطرف بثلاثة يجيوني غادي مقادين، يعني هاد البنده اللي عليها جوج زائد هاد الطرف ديال الكسده، ما نجبد لا الكسده لا البنده، غنمشي كنخيط عادي. انا كملت الهبطه كاملة من الفوق حتى لهنايا حتى الجلايل، خاصهم يجيو مقادين بحال هكذا. هانتوما شوفوا على هذا الشكل، بلا ما تجبدي غيكونوا غاديين مقادين. هانتوما شوفوا انا غنمشي معكم بلاصة بلاصة تتشوفوا حتى وصلت لهنايا. دابا عاوتاني غادي نمشي نفس الخياطة غنمشي بها من الجهة الاخرى حتى نوصل للجلايل، من الوسط ديال الدورة ديال العنق حتى الهبطه ديال الجلايل، بنفس الخدمة اللي خدمتها هنا غادي نخدمها من جهة اخرى. صافي انا كملت دابا من الجهات بجوج، دورته كامل من الجلايل ودرت على ال col حتى الجاله الثانية. دابا غادي ندوز ليه ال surjet من التحت باش نديه للماكينه الاخرى ال piqueuse وغادي نكفو. دابا غندوز له ال surjet من الجلايل. دابا بقى لي غير نكفو هكذا 4 سنتيم، نجمع سنتيم ونجمع هكذا 3 سنتيم ونمشي معاه هكذا بالماكينه الاخرى ديال ال piqueuse حتى ندورو كل الجلايل كاملين نجمعهم باش يولي على هذا الشكل هذا، ونحددو ونوري لكم الصورة النهائية ان شاء الله. وشكرا على حسن المتابعة والى حصة مقبله ان شاء الله.